عينك يا عبد الله يقطع ابليسك عبدو. يا اخي ها هنا انا في الحفره كنت حكي راسي الله يشر راسه. كيف كامري ولا لمبه مولعه؟ ايش سويت في السياره؟ علمتني الحياه يا ساري يا خبريني، يا ساري يا خبريني عما جرى. ايه انا الورجي الورجي ولد المياوي اجرح وداوي، علمتني الحياه. وش ذا النشبة الحين؟ وش ذا العري اللي طالع لي يا اخوي؟ وخر لا اطبع خشتك الحين بالزفلت. ما يا عمرك يا عري يا معفن، وخر من الطريق وخر. معليش معليش، مقبولة منك برضو مكانتي. ما تسمح لي ارد عليك. علمتني الحياة انه ما دي الاشكال اكيد حنقرض. الحقيني يا المزيونة، خبيص بهدلني، عدم فراملي، مسح أقمشتي، نحت هوباتي. بسم الله عليك، جن الولد وقعد. أخ بس حط رجلك كده، أحط الثانية كده، ولف الكفر كده، وبرد سفر بس سفر بس يعطانا. يا زينة زينة الحديدة، برد بس سفر بس سفر بس. يا خبيص يا خبيص، هلا والله عم ابو حريص، ورا ما تجي تبربس معنا انا والحديده، وبربسك كذا وحط رجلك كذا. بربس ابليسك، كزعجت الحي وجبت هذا الحديده. وش الحديده؟ الحديده تراها مبسوطه مع ذي الفرفره وذي البربسه، وبربسك كذا وحط رجلك كذا. اكل من شم ريحه الفرامل من اخر الشارع. هذه ريحه الفرامل انها مبسوطه ومبربسه. والله انك مبربس، حديدتك صارت من جد على الحديده. مسحت الاقمشة، الله يمسح راسك يا شيخ. يا عم ابو حريص، والخنبيقه وش يسوي؟ بكره يغير الاقمشة. الناس ثلاث انواع يا ولدي يا خبيص. الاول الحريص اللي يحافظ على سيارته. سبحان الله يا عم ابو حريص، كأنك تتكلم علي. ما حزرت. والثاني اللي خرط الهو، والثالث اللي خرط سعر الهو. بكره بروح للخنبيقة يزبط لي الهوبات ويخرطها. خنبيقة صحي انت وجهك يا ولدي. يا ولدي في قطع في السيارة تستهلك مع الاستخدام ولازم تتغير بانتظام، كفرات، فلاتر، اقمشة، اسيوع. وفي فرق بين اللي يحافظ عليها بسيانة بلدها واللي يستنى لين يجيب اجلها ويضيع فلوسه على الاصلاحات. سيبك من هذا كله، من الفلوس، الفلوس تروح وتجي. والله معك حق يا عم ابو حريص. الحديد تعوض، لكن الصحة والعافية ما تتعوض. لو مسكت خط والفرامل معدومة وحاست عليك السيارة لا قدر الله، وش راح تسوي؟ يا ساري يا خبريني، يا ساري يا خبريني عما جرى. ياخذ لك ما عليك ما عليك يا عري، عدي عدي ترى ضبطنا الفرامل. اخ بس لو يسلموني السيارة. يا شاريها خبريني. تويوتا، حافظ عليها بصيانة بلدها. لا تنسون تتفرجون الحلقات اللي راحت وسووا سبسكرايب عشان تشوفون الحلقات الجاية.